خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. البنات، الفيديو ديال اليوم يكون فيه واحد النصائح، تجربه ديالي، النصائح يكونوا من عند اختكم فاطمة زهره، ونتمنىكم تقبلوا عليهم. المهم ما تنساوش ديروا like و commentaire و abonner باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو علاش لا مع الاصدقاء. المهم نقول لكم النصائح اللي جاتكم بهم الاخت فاطمة الزهراء، نصائح كيفاش ديري تحافظي على راجلك وعلى بيتك وعلى حياتك، كيفاش ديري تحافظي على دارك واسرار بيتك. الراجل بزاف ديال الناس كنشوفهم مسكينه كتمشي تقاد فورمتها وتقاد راسها ودير التجميل وتخربق في وجهها باش ترضي راجلها. نقول لك اختي، هاد كتضيعي على الخوا الخاوي. شتي الراجل ماشي حيت انتي ما عندكش الفورمة وحيت انتي ما زويناش، لا، الراجل، المراة اللي كتقبض الراجل هي المراة اللحلاحه، المراة المسالمه، المراة اللي ثقيلة في هضرتها، ثقيلة في شقاها، ماشي زعما ثقيلة حيت كتنعس، زعما ثقيلة مرززنه، مرززنه في الفكرة، حتى الفكرة اللي كتخرجها من فمها كتكون مثقلة، عارفه شنو كتقول. هذه هي المراة اللي كتقبض الراجل، ماشي ديك المراة الخفيفة وديك الزربه. والمراة اللي كتقبض الراجل ماشي هي اللي عندها الفورمة، اللي عندها القلب بيض واللي كتعرف كيفاش تتعامل مع راجلها. هذه هي المراة اللي كتقبض راجلها. باش شي مرة كتلقاو شي وحده قصيرة غليظة ما زويناش، كتلقاي راسك انت زوينة، يا انك جمال، الشعر كي داير والعينين كي دايرين، وكتلقاي راجلك كيخونك اختي، وهي ما كيخونهاش حيت هي ما تابع جمالها، تابعها هي، تابعها المراة اللي كيدخل راجلها كتسولو كتقول له كي درتي نهارك في الخدمة، كي درتي مع تماره، شنو، واش الامور مزيانه في الخدمة، وكتلقى موجده له الماكلة وحطاها له ابتسامة عريضة ومصايبه لها ماكيه راسها ولابسه شي لبسه زويونه وكتسنى. ماشي ديك المراة اللي دايرة عكسه وريحه الثومه وريحه البصله وغير كيدخل كتكبد له البوطه، راه ما عندناش البوطه ومول الحانوت كيتسال والكريدي كيتسال ومشاكل، وانت علاش ما جاوبتينيش في التليفون، مالك نهار كله انا كنعيط ليك. واش الراجل غيبقى مع هادي؟ ما يبقاش معاك اختي، والله ما يبقى معاك، غادي يهرب. الراجل كيقايل الخدام، راه مسكين كيضرب تماره، داكشي اللي داك الجهد ديالو راه دايرو. حاولي حتى نتيا قدمي له بعدا داكشي، حتى اختي بريدي الداتاي اختي في عشية، ووجدي ولبسي وقادي وضحكي مع راجلك وسوليه، ولا بغيتي تقولي له شي حاجة عندك وطلبي منه خليها من بعد، ماشي فوجو هكا السلام عليكم. كاين اللي باقي عاد داخل في الباب، السلام عليكم حمد اخويا، راه عندي واحد المشكلة، سير عافاك، لا ما راه بنتك ها شنو دارت وها شنو دارت، ولا جيب البوطه ولا تقادى لي الزيت ولا الكرا تيغوت، ولا سير لا يخليها سلعه، عيط لك تشبعت وما تجاوبنيش. لا اختي لا، اش هاد التعامل هذا؟ لا اختي، راجلك راه غادي يهرب، قد فاقر قد لاباس عليه، راه ما غيبقاش معاك اختي، ما غاديش يبقى معاك. انا نقولها لك نصيحة من وزارة الصحة، ما يبقاش معاك الراجل. تشدي الراجل هي بالضحكه، تكوني لابسه ماكيه موجده الماكلة او جالسة اختي، الراجل غيدخل يلقاك هكا، طلبي منه عينو غيعطيهم لك اختي، عينو غيعطيهم لك هكا. تبداي انت وياه الحوار زويون، تقولي له ها شنو ها شنو، ها المشكل اللي عندنا، شنو غادي نديرو باش نقدروا نخرجوا من هذا المشكل، اولا راه محتاجه الفلوس، اولا محتاجه شي حاجة، اولا المشكل اللي باغا تقوليه له. هنا غتعلمي كيفاش تحافظي على راجلك ولا على خطيبك ولا الانسان اللي غتكملي معاه حياتك. ووحدين اخرين اللي يلا كتكون عارفه على الراجل، يا السيد كيكون كيهضر معاها في واحد الحوار، هي تبارك الله كتجيب واحد الحوار من راسها. عرفتي الجاره ديالنا والبارح خرجات، عرفتي صاحبتي شرات واحد التليفون كي داير، عرفتي صاحبتي شنو دارت. السيد كيهضر معاك في حوار وانتي مشيتي جبتي حاجة، حوار عشوائي وحاطاه له. لا اختي، خليه، اعطيه قيمة وخليه يسالي الحوار ديالو، واخا ما يكونش عاجبك تصنتي له كما غيتصنت لك هو، تصنتي له وشاركي معاه وعطية اختي ودنيك. وسمعي الحوار، وحتى يسالي الحوار عاد اختي سيري قولي له شنو باغا. ماشي كتجي كتنقزي خفيفة والحوار اللي جالك على راسك كتحطيه له. اختي راه يهرب منك هذاك الشيء، داك السيد اللي تعرفي عليه راه ما يبقاش معاك، اولا يشوفك فيك النميمة، اولا كتغيري فلانه كي دايرة. واخا تكون اختي شتي الراجل حدي يشوف كتقولي فلانه خايبة وفلانه، اختي راه غادي يقول شريكي الغيرة ديالها. كتبيني اختي الراجل الغيرة نتيا، والله حتى كتبيني له. واخا تكون فلانه ما عاجباكش قوليها اختي بينك وبين راسك، علاش تقوليها له؟ شوف كي دايرة، شوف كي حالتها، شوف ما كتعرف السوق، شوف اختي ما كتعرفش دير. شتي الغيرة ديالك اختي راه انت اللي مغيرة ومبينه لراجلك شنو. اولا شوف فلانه كتهضر معاها دايما، اولا عندك شي ضره كتقاي عليها، شوف هي كيفاش كدير، شوف شنو كدير، اولا عندك لوسه. لا ماشي ديك الهضرة، لا ما ديريش راسك انت مغيرة لهاد الدرجة. لا حاولي تهضري وتعرفي شنو كتقولي من فمك. خص دايما البنات دايما بحال دابا غنشريو شي حاجة كنتحاور عليها انا وراجلي، كنوريه ديك الحاجة اللي غادي نشري، وكنشوف الحاجة اللي عاجباه واللي عجباني انا، وكنحاولوا ناخذوا بحال دابا ناخذوا جوج حاجات، ناخذ حاجة عجباتو هو وحاجه عجباتني انا، وهكا نديروا راسنا ما غنديروا راسنا نبعدوا راسنا على المشاكل. غنشريو شي حاجة في الدار، جوج حاجات، غادي نقول له اجي اختار معايا، هو اختار جوج الحاجات، نقول له لا انا غناخذ هذه وانت خذ هذه بهاد الذوق، وهكا نتفاداو المشاكل. خارجين بجوج غادي نمشي مكازات بلا ما ندبزو على المكازات تاع البنات في الدار، نقول له انا باغا نمشي لهاد المكازات وانت فين باغيش من المكازات بغيتي تمشي لها. انا وراجلي دابا كنكونوا غاديين المكازات، مثلا انا باغا نمشي ل Auchan وباغي نمشي Lidl، نجيكم مع مثال والله الا كتوقع لنا هادشي، كنقول له نمشيو ليهم بجوج، انا باغا نمشي ل Auchan وانت باغي Lidl، نمشيو ليهم بجوج. ها هو ما كاين لا صداع لا والو، حيت لا مشاو والدي لعند دابز انا وياه نقول له علاش، اللهم نمشيو بجوج لدوك المكازات ونوضو نايضين هكا بلا صداع. بزاف الحاجات البنات اللي كتقولوا كديروا الماكياج عاوتاني والراجل ديالك كيقولك ما كيعجبنيش الماكياج، هاد الماكياج اللي دايرة خايب، هو راه في الزنقة كتعجبو البنت اللي ماكيه، اذا كيكذب عليك اختي، وانتيا تبقاي بحزامتك بهذيك عكازتك فوق راسك كتضيع الراجل ديالك. اختي كوني نقية في دارك، كوني انيقه في دارك، كوني مرتبه في دارك، كوني متوله دارك نقية، هضرتك نقية، طريقتك في الهضرة تكون متوله، تكوني اختي ما مزروباش، تكوني كتصنتي، تكوني اختي متقله من الهضرة ديالك، ما تكونيش لا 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 لا، تكوني ذكية، يكون الانسان هضر معاك دغيا تفهميها، ما تسناش يهضروا معاك 20 يوم باش تفهمي ال message، خصك تكوني ذكية في ال message. خصك اختي تكوني محافظة على اناقتك، محافظة اختي على القيمة ديالك، هادشي كله كتكون عندك واحد القيمة كبيرة وكتباني الراجل انت هي الزوينة. واخا كيقلب كيشوف البنات غاديين اختي مقزبين، حتى وحده ما غتعمر له العين، تعمريها له غير انت، حيت انت محافظة على قيمتك في دارك دائما نقية. ما تخليش الراجل بحال دابا انت الا كنتي 20 عام اختي وانت مع الراجل بعكسه ولا غدي درتي الماكياج، راه بالضرورة يقول لك اختي راه ما عجبنيش الماكياج ديالك، ما عجبنيش ماك اختي على هاد الصباغه اللي دايرة بحال جافيل، اولا مال هاد الصباغه دايرة بحال شي لون. غتعوضيه واحد 3 شهور ولا 4 شهور ما يبقاش يقول لك هاد الهضرة، يبقى يقول لك انت زوينة. حيت هذيك النهار الاول مع المغاربة ما كيعرفوش يعبروا، هذاك هو التعبير ديالو. ولكن الا درتيها لشي عراقي ولا فلسطيني ولا خليجي غادي يشكرك، ولا اوروبي، ولكن المغربي ما يشكركش، يقول لك ما كاختي ديري هذا الشعر بحال الجافيل مطبع. من بعد غيتعوض. المهم اختي خصك تحتفظي على راسك، احتفظي على راسك واحتفظي على دارك، نقصي من النقير، نقصي من الاسئلة الخاويه، تقلي، كوني نقية، كوني دائما ريحتك زوينة، دائما اختي مقاده، دائما دارك نقية، كل شيء خصو يكون نقي باش الناس يبغيوك وانت تبغي راسك، وتكون عندك واحد القيمة كبيرة عند راجلك وعند اي واحد.